الله الرحمن الرحيم. سقى الله من سقانا الماء. سقي الماء لأهلنا النازحين في منطقة النصيرات المخيم الجديد، مقدمة من الأخوات في روضة اقرأ من باكستان بواسطة مزمل سمية بلوش. شكرا جزيلا لكم، بارك الله فيكم وتقبل الله منكم. بسم الله الرحمن الرحيم. مبادرة اليوم توزيع حليب الأطفال الرضع على الأطفال داخل مستشفى شهداء الأقصى في دير البلح بتبرع كريم من الأخوات الحبيبات في باكستان بواسطة الأخت سمية بلوش. شكرا جزيلا لكم، بارك الله فيكم وتقبل الله منكم. ثانيون ويحملنا عطف كي نمسحه الألم، نجبر كسرا نحضن قلبا، نروي قوما كم عاشوا ظما في نجدتهم وإغاثتهم، نحيي بمبادرة أمما، قوم عاشوا في حاجتهم، عاشوا رغم الحاجة كرما، فنساعدهم ونعاونهم، فنمد يدا نرسم حلما، نصرا جوا بردا حارا في خدمتهم أرضا وسماء، نعبر جزرا نقصر حربا ونضيء لعينيهم ظلما، إنسانيون لنا هدف نهطل غيثا نبني قيما، ونجوب الدنيا نعمرها ونثبت حسنى قدما، ونكون لمحتاج سندا، ونكون على الدنيا رحما، إنسانيون ويحملنا عطف كي نمسحه الألما، إنسانيون ويحملنا عطف كي نمسحه الألما، نجبر كسرا نحضن قلبا، نروي قوما كم عاشوا ظما في نجدتهم وإغاثتهم، نحيي بمبادرة أمما، قوم عاشوا في حاجتهم، عاشوا رغم الحاجة كرما. टीचर जी ये फलस्तीन के बच्चे के लिए बहुत में डाल दें।